ها؟ إيه داه من هنا البحر، داه من هنا، دات ال courant من تحت. يقولوا ليه ما نعرف. دات ال courant. هاي جبت لي هذا ال courant. قال لك قالوا راحوا les rochers. شوف راحوا ليها. وكان يجي ما يكونش في les rochers مليح. الناس اليوم ماشي تاع بحر، اليوم ايش تاع بحر.